السلام عليكم. الفيديو هذا هو بداية سيرية نتاع دي فيديو باش نتعلمو من خلالهم tout ce qui est nécessaire pour avoir la capacité de construire un programme Pascal. نبداو مع بريزونطاسيون للكور اللي باش نعملوه. أول حاجة باش نعملو ستركتور جينيرال نتاع البروغرام باسكال، ومن بعد باش نعملو لي انستركسيون كونديسيونيل سامبل اي كومبوزي، ومن بعد باش نعملو لي انستركسيون ايتيراتيف الفور والريبيت والوايل، ومن بعد باش نشوفو لي تابلو اوني ديمونسيونيل، ومن بعد باش نشوفو لي بروسيدور و لي فونكسيون و لي تري و الريشيرش في التابلو. نبداو في المرحلة الأولى مع لي ستركتور جينيرال نتاع البروغرام باسكال. منجمو كان بروغرام باسكال معناها أول حاجة في بروغرام باسكال هي نكتبو بروغرام، أي كلمة بالأزرق معناها هاذيك داخلة في الفوكابولير نتاع اللونجاج. نكتبو بروغرام ونحطو النوع نتاع البروغرام اللي نحبو عليه، من بعد نتعداو للديفينيسيون نتاع لي كونستانت اي لي تيب. من بعد ما نديكلاريو لي كونستانت نتعداو للفوكابولير ولا للبيبليوتيك اللي باش نستعملوها كيما هنا اليوز وانسيرتي. من بعد ديكلاريو لي فاريابل اللي باش نخدمو بها. لي فاريابل اش معناها فاريابل؟ معناها شنو الحاجات اللي باش تتغير في وسط البروغرام تاعنا. نلقى هنا نوع var 1 نوع var 2 والتيب نتاعهم هو التيب 1. باهي كي تبدا عندنا دي فاريابل دو ميم تيب نجم نكتبوهم في نفس السطر، اما نعملو سيباراسيون بيناتهم بفيرغول. سينو كان فاريابل تيب وتحته فاريابل تيب اخر يتكتب في لين واحد اخر. يسوفي كملنا ديكلاراسيون تاع لي فاريابل نتعداو توا للكور نتاع البروغرام. الكور نتاع البروغرام اول حاجه نعملوها نحطو بيجين معناها باش نبداو نكتبو البروغرام تاعنا، من بعد نحطو لي انستركسيون اللي باش نخدمو بها معناها نستحقهم باش نحصلو على الريزولتا اللي نستناو من البروغرام تاعنا. كملنا لي انستركسيون تاع البروغرام نحطو اند ونحطو معاه بوان. اند معناها الفان دو بروغرام. باهي بالنسبة شفنا لهنا لي تيب معناها كيفاش باش نعمل ديكلاراسيون نتاع لي فاريابل، الكل فاريابل عنده تيب. باش نتعداو تو نشوفو شنو لي تيب اللي ممكنين نتعرضولو. أول تيب نجمو نلقاوه هو الانتيجر. الانتيجر هو معناها لي زونتي، أي اونتي كودي معناها نجمو نكوديوه سور 16 بيت معناها 2 اوكتي. نلقاو لي ريال هما لي ريال، لي ريال الكوداج نتاعهم ينجم يصير سور 4 اوكتي. نجمو نلقاو زادا لي شار، الشار هما لي كاركتير، أي بوطون تنزل عليه في الكلافيي التيب تاعو الشار. نلقاو لي بوليان هما لونسومبل دي فاريابل اللي ريزولتا نتاعهم باش تكون يا ترو يا فولز معناها فغي والا فو. عندنا زادا لي سترينغ، لي سترينغ هو سكسيسيون نتاع دي شار معناها شين دو كاركتير. مع لي تيب نلقاو لي زوبيراتور. اش معنى لي زوبيراتور؟ معناها شنو العمليات اللي نجمو نعملوها على دي فاريابل في وسط بروغرام. عندنا من الأول نلقاو لي زوبيراتور كلاسيك، الجمع والطرح والضرب والقسم. عندنا توا لي زوبيراتور لي سبيسيفيك للبروغرام كيما الديف. الديف نستعملوها للي زونتي اكس ديف ايكغيك هي الريزولتا نتاع الريزولتا اونتيير دو لا ديفيزيون دو اكس بار ايكغيك، معناه 5 ديف 2 باش تعطينا 2 على خاطر الخمسة فهي فيها زوز اثنينات. نتعداو من بعد نلقاو المود. المود هي الباقي معناها اكس مود ايكغيك هو الريزولتا دو غاز دو لا ديفيزيون اونتيير دو اكس بار ايكغيك، معناها 5 مود 2 إيكال 1. الترانك نتاع اكس هو لا فالور اونتيير دو اكس. بار اكزومبل الترانك نتاع 4.8 هو 4، معناها أي عدد متكون من أرقام بعد الفاصل ينحي الأرقام اللي بعد الفاصل ويخلي البارتي اونتيير. الراوند هي الفالور اونتيير ابروشي دو اكس. بار اكزومبل 4.8 إيكال 5 لاغوندي في المات. الاسكويرتي هو الراسين كاري نتاع اكس والاسكوير هو الكاري نتاع اكس.
ندخلو تو في الحاجات اللي نستعملوهم على الإشارة. السوق جاي من سوكسيسور كان ملاحظه، هو الكاركتير اللي يجي من بعد الإكس دون لا تابل اسكي كي كود الكاركتير. وكيف ما نعرفو كل كاركتير عنده الكود اسكي نتاعو. البخيت العكس نتاع السوق، هو اللي يجي قبله. به كيف ما قلنا كل كاركتير عنده الكود اسكي نتاعو. باش نجيو نشوفو شنو الكود اسكي نتاع اي عدد نحطو نتاع اي كاركتير، نحطو اورد ونحطو الكاركتير يعطيك الغان دو كاركتير اكس دون لا تابل اسكي. كي نبداو العكس نحبو عنا نحنا العدد ونحبو نشوفو شنو الكاركتير اللي قابلو، نعملو الميثود سي اتش ار اكس تعطيك العدد اكس اللي حاطينه انتر بارانتيز شنو الليتر اللي قابلو. نبداو توا بارتي نتاع لي زيكزرسيس اللي باش تشوف فيها كيفاش نطبقو الحاجات اللي ريناهم في الكور الكل. L'exercice l'aulani écrit un programme en Pascal qui demande à l'utilisateur la longueur et la largeur d'un rectangle et qui affiche la surface du rectangle. معنى les données اللي باش ندخلوهم لهنا هما la longueur و la largeur و l'affichage باش يصير على surface. نتعداو الكومبيلاتور نتاعنا اللي هو ماي باسكال نخدمو عليه ونبداو ايتاب بار ايتاب. أول حاجة قلنا في الستركتور نتاع بروغرام باسكال هي نكتبو بروغرام ونحطو لهنا النوع تاع البروغرام تاعنا اللي هو سورفاس. من بعد ديما بعد كل لين وبعد كل تاش نحطو با فيرغول. من بعد نتعداو نحطو البيبليوتيك اللي باش نستعملوها يوزوين سي ار تي. من بعد نعملو ديكلاراسيون للي فاريابل نتاعنا. لي فاريابل واضحين هنا اللي باش نستعملوها. أول فاريابل هو LE par exemple signification longueur، LE signification de largeur، والS اللي هي السورفاس. مادام لي تروا فاريابل نتاعنا لهنا التيب نتاعهم هو نفسه نجم نكتبوهم فرد لين. اما السيباراسيون بيناتهم فيرغول مش بوان فيرغول. والتيب نتاعهم باش يكون ريال. من بعد نحطو بوان فيرغول ونتعداو الكور نتاع البروغرام. باش نتعداو الكور نتاع البروغرام نحطو بيجين. أول ميساج نحب الإكران تعملو أفيشاج باش يكون إكريف ولا تابي لا لارجور دو ريكتانغل. مادام نحنا نحبو الإكران تعملنا أفيشاج معناه نحطو رايت لين. ومادام هذا ميساج نكتبوه ما بين هاك الدوبل كروشيه اللي حكينا عليه. تابي فوتر ولا تابي لا longueur. وبوان فيرغول. بعد ما قررنا تابي لا لونغور توا نحبو الفالور اللي نحنا باش نكتبوها تمشي لللونغور. معناها تاخو اللونغور ياخو القيمة نتاع الفالور اللي باش نكتبوها توا. لا لونغور هنا فما غلطة. تاخو القيمة قلنا نتاع الفالور اللي باش نكتبوها توا. مادام نحنا باش نكتبو ونحبو هاكا الكتابة نكتبوها تمشي الفالور الفاريابل معين نعيطو للريدالين ونحطو ال او. معناها الفالور اللي باش نكتبوها لهنا باش تمشي هي تو للونغور. نعاودو نفس العملية على لارجور تو. باش نحطو تابي لا لارجور نسكرو الكروشيه ونحطو توا ريدالين ال ا. معناها الفالور اللي باش نكتبوها في ليتاب هذه باش تاخد القيمة نتاعها اللارجور. نتعداو توا نحطو ليكسبرسيون نتاع السورفاس. معناها السورفاس باش تكون اللي هي اس باش نحطولها دو بوان ايكال. معناها باش نعملولها افيكتاسيون باش تكون ال او فوا ال ا.
نرجعو نحطو بوان فيرغول، وفي ليتاب لي بعدها باش نعملو لافيشاج نتاع الريزولتا. باهي باش نعملو لافيشاج نعملو راي تيلين على خاطر باش نكتبو في الإكران. أول حاجة نعملوها باش نكتبو تو الميساج اللي نحبوه يبدا قبل النتيجة، معناه لا سور فاس اي. هذا الميساج باش يكون هو ديما متكرر، معناه مهما تكون لي فاريابل اللي دخلناهم ومهما تكون لي لونغور واللارجور اللي دخلناهم، الميساج هذا باش يكون هو بيدو، معناه هذاك حاجة فيكس ميساج نخليوه. تو باش ندخلو الحاجة اللي باش تبدل ما بين بروغرام واخر، معناها عندنا لهنا حاجة فاريابل وحاجة فيكس، نعملو سيباراسيون نتاعهم بفيرغول ونحطو الاس. الاس مادام ريال لهنا لازم بعد ما على خاطر ديكلاري ريال اس، لازم بعد ما نحطو الاس لهنا في الافيشاج نحطو 2.5 2.2 باش ما عملناش افيشاج مخروم، بوان فيرغول ونحطو اند نحطو بوان. نجيو لهنا نعملو كومبيلي ونعملو اكزيكوتي. هنا فما توج باش يصير ابارتير من الفناتر نتاع الاكزيكسيون والكود اللي كتبناه نحن. في المرحله الاولى نحن عملنا جينا لهنا كتبنا رايت لين تابي لا لونغور، كتب لنا هو عاود نفس الجمله اللي حطيناها تابي لا لونغور، من بعد حطينا ريد لين ال او، عطانا توا الاسباس اللي باش نكتبوا فيه لهنا الفالور نتاع اللونغور. جينا بار اكزومبل نحن حطينا 6، من بعد ما حطينا 6 رجعنا ونحطو اونتري تاو باش يقولك تابي لا لارجور، لهنا نحنا حطينا على خاطر تابي لا لارجور. بعد ما حطينا تابي لا لارجور حطينا لهنا البارتي اللي باش نكتبو فيها الفالور نتاع اك اللارجور هذاك، بار اكزومبل 8. من بعد ما تابينا 8 اوتوماتيكمون هو باش يتعدى ليتاب اللي بعدها واللي هي باش يقولنا لا سيرفاس اي ويحط لنا الريزولتا. تنزل انتري باش يقولك لا سيرفاس اي 48. L'exercice الثاني باش تشوفوه écrire un programme qui demande à l'utilisateur les coordonnées de 2 points distincts du plan et qui affiche les coordonnées du point milieu. معناها لي دوني اللي باش ندخلوهم هما لي كوردوني نتاع 2 بوان، والريزولتا اللي باش نعملو له هو افيشاج البروغرام هي الكوردوني نتاع البوان ميليو. نرجعو لماي باسكال كالعادة. أول حاجة باش نعملو بروغرام باش نحطو اسم البروغرام تاعنا بار اكزومبل نجم نسميوه ميليو بوان فيرغول، باش نحطو من بعد بيبليوتيك باش نستعملوها يوز زوين سي ار تي. من بعد باش نعملو ديكلاراسيون للي فاريابل. لي فاريابل هنا اش باش يكون؟ باش يكون لي كوردوني نتاع البوان الاولى والكوردوني نتاع البوان الثانية والكوردوني نتاع البوان ميليو، معناه اكس ا y ا و اكس 2 y 2 و اكس ام y ام نتاع البوان ميليو. التيب نتاعهم باش يكون ريال. ندخلو تو في الكود نتاع البروغرام. اول حاجه باش نعملوها باش نخرجو ميساج في الاكران باش يطلب منا ندخل الكوردوني نتاع البوان الاولى والثاني. نعملو رايت لين تابي
les cours donnés du premier point. باهي هنا فريد الان نجمو نعملو x1 و y1 فرد ريد الان نمشي نحطو ريد الان ونعملو x1 y1 باش يولي لهنا باش يولي يعطيك لسباس نتاع دو زونتخي في ليكزيكسيون تاع البروغرام. نحطو من بعد بوان فيرغول كيف نعاودو توا نرجعو باش ندخلو لي كوردوني نتاع البوان الثاني. taper les coordonnées du deuxième point. Les délais x2 y2 au point virgule. طبعا باش نحطو الاكس ام والجريك ام اللي هما لي كوردوني دو بوان ميليو. كيف باش نطلع الاكس ام؟ كيف باش تطلع؟ نحطو دو بوان ايكال معناها كيف شنو هو الفالور اللي باش نافيكتيوها للاكس ام هي اكس ا مع y ا سور 2. اما لازم نقراو حساب لو بريوريتي. نرجعو لهنا ونحطو لي بارونتيز كيف بالنسبة لي ام دو بوان ايكال نتاع لافيكتاسيون ونحطو y1 مع y2 سور 2. طيب باش نعملو لافيشاج نتاع لو بوان ميليو. لافيشاج تاع لو بوان ميليو اش باش يكون؟ رايت الين انا كالعادة كالميساج اللي من الاول باش يبدا جينيرال على اي بروغرام كوردوني معناها على اي اكزيكسيون تاع البروغرام هذايا مش على اي بروغرام. دو بوان ميليو صون نسكرو كالميساج هذاك ونتعداو نحطو الريزولتا. بالطبع مادام عندنا ميساج فيكس والريزولتا فاريابل نعملو سيباراسيون بيناتهم بفيرغول. باهي الريزولتا اش باش تكون؟ هي اكس ام وباش نعاودو توا نحنا نحطو ليكغيك ام بيناتهم فيرغول. نعاودو نحطو لي دو كروشي هذوكم ونحطو بيناتهم فيرغول. علاش فيرغول حطينا هكاك؟ على خاطر هي ديما موجودة. نرجعو توا باش نحطو الايكغيك ام كالعادة نحطو فيرغول نتاع سيباراسيون ما بين الفاريابل والميساج ونحطو ايكغيك ام ونسكرو البارونتيز ونجيو من بعد نحطو اد نتاع الفان دو بروغرام ونجربو نعملو كومبيلاسيون. باهي ما فماش ديفو دو سانتاكس نجربو نعملو اكزيكسيون. كالعادة أول ميساج دخلناه تابي لي كوردوني دو بوان دو بروميير بوان باش نحطو باغ اكزومبل 5 و 6 هذوما لي كوردوني نتاع البوان الأول. من بعد كيف تابي لي كوردوني دو دوزيام بوان باش نحطو 2 و 0. باهي لهنا خرجت بالفورم هذا علاش؟ على خاطر ما حطيناش في لافيشاج لهنا 2.5 2.2 نتاع لي فورم ريال وكيف لهنا 2.5 2.2. cinq 2 2 5 كان نجيو نحسبو توا 5 و 2 7 7 sur 2 3.5 وكيف 2 و 5 3.5.
هذو هما الحاجات الاساسيه اللي نبداو نبنيو عليها اي كونستركسيون تاع بروغرام اون باسكال.